حاجتين مهمين جدا بيميزوك وبيخلوك مش بس تكون متميز، ده كمان يخلوك توصل أسرع. الحاجتين دول بجد مهمين جدا، برغم كل الكلام وكل الأهداف وكل الحاجات اللي احنا قلنا لو حققناها هنوصل أسرع، بس بجد الحاجتين دول من غيرهم ما تقدرش توصل. مش هتكلم كتير عليهم ولا هتكلم كتير واقول لكم اعملوا فولو وكومنت واقول لكم قد ايه ان انا مبسوطة بالكومنتات بتاعتكم. اكيد مش هتكلم كتير برضو عشان اكيد حابين تسمعوا الكلام المهم اكتر ما تسمعوا المدح في قد ايه بحب الكومنتات بتاعتكم. وسألتوني كتير او في جالي كذا كومنت انا ليه بتكلم اكتر مع البنات، وده يا جماعة اولا انا بنوتة فلازم اشجع البنات حبايبي، دي اول حاجة. تاني حاجة انا بحس دايما كل الناس صناع المحتوى بيتكلموا او بيوجهوا الكلام بالطريقة الذكورية اكتر، بطريقة ان هم بيتكلموا كأنهم بيوجهوا الكلام لراجل او لشاب اكتر، فحاسة ان احنا قلة قليلة اللي بيتكلموا ان احنا انثى هي اللي بتسمع. وطبعا احنا كنا بنستقبل منهم الكلام كصناع محتوى عادي جدا، ولكن ليه ما اديش الاهميه لبني جنسي؟ يعني ليه؟ فانا بحبك جدا، انا بدعمك جدا، انتي اختي وبنتي وصاحبتي، وكل بنوته بتدخل عندي انتي مش بس حد متابع، بالعكس انتي حد قريب ليا، وعشان كده انا دايما بوجه لك انتي الكلام اكتر، لاني انا حاسه انتي اللي محتاجه الدعم اكتر. الرجال قوامون عن النساء، والرجال الصراحه مش بس الدين بيدعمهم، لا كمان المجتمع والاشخاص، كل حاجة في حياتنا أو بالذات في المجتمع الشرقي بتاعنا والمجتمع العربي بيدعم الرجال أكثر من النساء. فعشان كده حتى لو أنا هكون النسبة القليلة اللي تدعم أو تدي جزء من الاهتمام للأنثى فأكيد هعمل كده. فسامحوني لو أكتر الكلام بتكلم أو بوجه كلامي للأنثى اللي قدام مني، لأختي الصغيرة وبنتي وكل حاجة ليا، بس ده حقيقي مش بس يعني غصبا عني او فلتة لسان، لا دي مش للأسف دي مش فلتة لسان، حقيقي انا قصده ان انا بجد اهتم بيكي، واني اوجه المجتمع كله يهتم بيكي، واني عارفة ان انتي اللي محتاجة الدعم كأم وكبنت وكمراهقة وكفي مدرسة وكفي جامعة. بجد كلنا علينا لود جامد وبنحتاجه حتى لو دعم صغير. فنورتي القناة بتاعتي، وبعتذر لأي شاب أو راجل لو دخل ولقيني بتكلم باللغة بتاعة البنات، إني بوجه الكلام للبنات أكتر، فسامحني. بس عامة استقبل النصيحة وخد المعلومة، أكيد المعلومة هتبقى مفيدة. وعشان ما نبقاش يعني عنصريين أو بنفرق، أنا مش هتكلم ولا بطريقة البنات ولا بطريقة الشباب أو الذكور، أنا هتكلم للطرفين، يعني أنا هبقى بتكلم بصيغة الجمع، أو ده اللي هبقى الحل الوسط اللي وصلت له. اهم بقى نرجع تاني لموضوعنا، اهم حاجتين انتوا بجد محتاجينهم عشان تقدروا توصلوا بطريقة سريعة وكويسة. اول حاجة ان انتوا تؤمنوا باللي انتوا بتعملوه، انتوا لازم تكونوا مؤمنين بالقدرات بتاعتكم، ما تستنوش حد يقعد يقول لكم ايوه انتوا فعلا انتوا هتوصلوا، لان الحقيقة ما فيش حد بيقول الكلام ده، ما فيش حد هيبقى سند ولا هيبقى دعم قد ما انت او انتي تكونوا سند لنفسكم. احنا لو ما كناش سند لنفسينا وقعدنا ندور على حد يسندنا هنضيع وقت ومجهود، وغير كده كمان ممكن نحط ناس ما تستاهلش ان هي تكون في المقامة ان هي تكون سند لينا، وهنبقوا دايما حاطين احلامنا وطموحاتنا على شماعة ان احنا مستنيين رأي ده فينا ومستنيين كلام ده فينا. لازم تكونوا مؤمنين بالقدرة اللي عندكم، تكونوا مؤمنين بأحلامكم. لو عندك حلم او عندك حلم ان انتوا توصلوا لحاجة، حتى لو انتوا شايفين دلوقتي ان هي صعبة او ان الظروف تمنع او ان الماديات تمنع، خليكم مؤمنين ان انتوا هتوصلوا، مش عشان اي حاجة، بس عشان حاجة واحدة بس. كل ما ايمانكم بيزيد كل ما هتوصلوا اسرع، كل ما هيبقى عندكم هدف ان انتوا توصلوا، كل ما طموحكم واحلامكم هتكبر اكتر، وكل ما بيبقى عندكم هدف ربنا هيوصلكم ليه. خليكم دايما فاكرين ان ربنا عنده كنوز الدنيا وكنوز السماء والارض، يعني مش هيبقى قليل عليه جدا ان هو يحقق لك الحلم او الطموح بتاعك، بالنسبه له ده ولا حاجه. فخليك دايما مؤمن بقدراتك، خليكوا دايما مؤمنين بالقدرات بتاعتكم. كل ما ايمانك هيكون بقدراتك اقوى
واكبر، كل ده ما هيديكي طاقه ان انت تروحي تحققي الحلم بتاعك. هو اللي هيديكي الدعم. مش هتبقي مستنيه الدعم من زوجك، ولا هتبقي مستنيه الدعم من اخوكي، ولا مستنيه الدعم من باباكي. انت نفسك هتبقي بتدعمي نفسك. بالعكس، هما اللي هيبقوا واقفين ومش مصدقين ان انت ازاي وصلتي لحلمك، وبطريقه صح وبطريقه ناجحه وبطريقه سريعه وسهله. عشان كده دي اهم صفه لازم تكون عندكم. لازم تكونوا مؤمنين ان انتوا هتوصلوا. لازم يكون عندكم امل حتى لو 1% ان انتوا بجد هتوصلوا. لازم يبقى كده دايما في احلامكم، في طموحاتكم، في الرسومات اللي بترسموها في الاحلام بتاعتكم. لازم تكونوا دايما بتقولوا في يوم من الايام هنوصل، في يوم من الايام هجيب اللي انا عايزاه، في يوم من الايام هجيب العربيه اللي نفسي فيها، في يوم من الايام هجيب الشقه اللي نفسي فيها، في يوم من الايام هوصل للمنصب اللي انا عايزه. لازم تكونوا مؤمنين بحلمكم. ولو انتوا مش مؤمنين بحلمكم، صدقوني عمركم هتوصلوا. حتى لو كان في حد مؤمن بيكم، بس انتوا من جواكم مش مؤمنين بنفسكم، عمركم هتوصلوا. لان الايمان لما بيكون من جوه بيكون اقوى من ان انت مستنيه حد او مستني حد يدعمك من بره. الدعم لما بيكون من جواك حقيقي ما بتبقاش مستني اي دعم تاني. دي اول حاجه، وبجد دي حاجه مهمه جدا. تاني حاجه السعي. اسعوا على قد ما تقدروا. اللي عايز يحقق حلم لازم يسعى، لازم يتعب، لازم يجي على نفسه. يعني ما ينفعش ابقى انا مؤمنه بنفسي وابقى بعمل كل الحاجات اللي انا بقول عليها وهوصل وكده، ولكن ما عنديش قدره الاستغناء عن الرفاهيات بتاعتي. ما ينفعش يبقى ما عنديش قدره ان انا اسعى او اجي على نفسي اكتر، ان انا مثلا بدل ما بشتغل شيفت اشتغل شيفتين في الشغل بتاعي. ما عنديش قدره ان انا بدل ما بروح البيت بعد الجامعه او بعد الشغل ان انا اتعلم مهاره واتعلم حاجه جديده. لا، انا كفايه عليا الشغل وكفايه عليا المهاره. ما عنديش قدرة ان انا احوش او اشيل، او ان انا مش لازم كل مرة اخرج مع صحابي، ان انا اجي على نفسي واجل الخروجة دي واوفر الفلوس بتاعتها عشان انا في دماغي ان انا اوصل لحاجة احسن، او اجي على نفسي واعمل حاجة استغنى عنها في سبيل ان انا اشيل فلوس. لازم يكون عندكم القدرة ان انتوا تستغنوا عن رفاهياتكم، مش بس ان انتوا تجتهد وتعمل اللي عليك وخلاص كده. لا، لازم تكونوا عارفين ان انتوا هيجي عليكم وقت هتبقوا مضغوطين. احنا كبني ادمين زينا زي مواسم السنة كلها. بيجي يوم حلو وبيجي يوم حر، بيجي يوم سقعة، بيجي يوم خريف، بيجي يوم ربيع وبيبقى الجو فيه حلو. ايامنا كلها زي ايام السنة. بيجي علينا يوم صعب ما بنبقوش قادرين نستحمل الضغط اللي احنا فيه، بس برضو بيجي علينا يوم حلو وبنبقوا فرحانين من اللي وصلنا له. وبيجي علينا يوم بيبقى متوسط شوية كده وزهقانين وملانين. ايامنا زي ايام السنة بالظبط. فبالظبط كده لازم يكون سعيك لازم يكون سعي حقيقي. لازم تكون انت راضي عن السعي اللي انت بتعمله. لازم تكون سعيك 100%. ما ينفعش تبقى بس بتسعى 50% ومستني ان انت توصل لحلمك او طموحك 100%. صدقني كل ما هتسعى اكتر كل ما ربنا هيوصلك اسرع، وكل ما ربنا هيقف جنبك وهيوقف ناس جنبك. فدول بالنسبة لي اهم حاجتين. خليك مؤمن بنفسك، خليكي مؤمنة بنفسك، اسعى على قد ما تقدر، اسعي على قد ما تقدري. واقل حاجة ان انت تقدر تستغنى عن الرفاهيات اللي تقدر تعملها، وصدقني هتوصل اسرع. يا رب تكون كل الفيديوهات بتعجبكم، وهتمنى اشوف كل الكومنتات بتاعتكم على طول. ويا رب كل الفيديوهات تكون بتشجعكم وبتديكم طاقة ايجابية، ويا رب كلنا نوصل لكل الاحلام اللي احنا عايزينها، وربنا يرزقكم كلكم من وسع، بنات وولاد. باي.